السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قلبي وين احنا؟ وين احنا؟ وين احنا؟ ها؟ في القرية العالمية دبي. شو هون بس تعالي هون بس كيف هنا للعائلات؟ هون شو؟ لا هناك للعربيات. شو الأجواء؟ يلا. مغيرين فيها شيء أشياء. لا. ماذا مغيرين فيها؟ القرية الصينية. وين الصيني؟ الصيني الصيني ما مبين الصيني. مو مبين مزيان. تعال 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 ادخل خلينا نشوف شو عندهم بالصين. هلا احنا رايحين على الصين. لوين رايحين؟ احنا في الاجواء الصينية الحين. الاجواء الصينية؟ ايوه. شوفوا اكثرية عندهم رموش. عندهم رموش. هون شوف. مين هذا؟ مين؟ مين ها؟ هلا بيهجموا عليك العدو هدول. هلا بيهجموا عليك. تصوروا فيهم الناس. هذا الجيش الصيني؟ يلا تعال. والله ما بعرف شو. مضحكة. رسم لك صورة مضحكة. هذا بتعطيه الصورة اللي بدك اياها بيرسم لك اياها نفسه. حلو. اشياء الصين عندهم اشياء جد. لك شو هذا، شو حملنا؟ بالحمام ما فهمت انا ليش حاطينها. ها؟ مسوين هذا بال وين بدك تدخلين؟ بدك تدخلين على الهند؟ الهند شوفي دخلنا الصين على الهند، مع انه ما نقدر نكمل كل شيء، بس قرية قريتين ثلاثة كثير. قرية كبيرة. لأن بس الهند شو فيها بدك تدخلين عليها؟ ما في غير البهارات. ها؟ نشوف البهارات. الكاميرا مزيانة لك. ما في غير البهارات، شو بدك تصوري؟ ها ليكي فستق. شو بدك تشوفي؟ يلا شو عنده؟ الهنود شو عندهم؟ عندهم نعناع. اوف الاجواء كثير. هلا هيك بيشتهروا بهدول النعالات هنا؟ ها؟ انا بعرفهم بيشتهروا بالبهارات. لا ها؟ طبعا زحمة، جينا اليوم جمعة، ما في يكون واحد بده يمشي خطوة خطوة. Yes, welcome. Come inside, let's have a look. هندية شو؟ عندهم الوان الهنود. شو نطلع؟ دخلتينا الهند واخر شيء يلا نطلع. دخلتينا الهند واخر شيء نطلع. تعالي. ما بعرف، ما شفت شيء. هذا شو خليه يرسمه؟ اوه ليكي عم يرسموا. شو هذا؟ كم بدهم ساعة؟ والله ما بعرف شو. بيعطيه الصورة يمكن من الموبايل وبيخلي عنده يرسمه. لك بس بيرسمه. تعالي. هذا يسوي حنة. حنة. شو؟ وهي دولة شو؟ ها؟ وهي دولة شو؟ تعال نروح للمغرب. ها؟ المغرب، تعال نروح. نروح على المغرب؟ يلا. ما بدنا فيزا؟ المغرب. شوف الأجواء كيف. ما بدنا فيزا على المغرب؟ ها؟ يدخلوني عادي؟ يدخلونا؟ يلا ندخل على المغرب. ها؟ هنا؟ كاين تي وكسكس. شو؟ بابا نويل مغربي؟ فستان. بابا نويل مغربي؟ لا. هون. ما تصنيش حزن. هاي الصغيرة احنا. احنا لازم ناخذها الصغيرة قدنا. ديال 10. عندهم كل شيء. شو؟ الفول والطين. الزيوت. شوف. ها شو؟ بليغة. رجالي ولا؟ رجالي؟ شوف شوف اللبس ديال الرجال. انت. ها شو؟ بليغة. لا ما البسه. بليغة اسمها؟ بلغة بقى. ها شو؟ شو اسمه؟ بلغة؟ هذا ديكورات. بس حلوين ها؟ زوين. شوف. إيه. ليش؟ شوف شوف هذا الشيء شحال غزال. مو ها. هي على العين عشان ما تمسك فيك العين. 5 وخميس. 5 وخميس. 5 وخميس. 5 وخميس. هاي الجلسات العربية. شوف. خلاص؟ يلا نطلع نشوف. خلصت خلصت الجولة الصغيرة. خلاص؟ هذا اللي اشتريتي منه السنة اللي طافت. اشتريت منه طاجين، صح؟ طاجين. هلا وين نحن؟ نحن بتركيا هلا؟ ايوه دخلنا على تركيا، دخلنا مشان ناكل. شو تركيا بيسووا؟ شو هذا؟ والله ما بقى حلويات. تعالوا وينو؟ ها هاي المايعين. جوتشي صح، امسح لي جوتشي بدي تعال. خليه يصوره. يلا يلا يلا. خيط. ولا لا. اوف. شو هذا الشيء؟ حلويات شو؟ اطيب شيء. ليه ليه؟ ليه؟ هاي الحلويات شو؟ هاي تركية؟ وشو عرفتي انت تركي؟ ما احنا دائما قرية تركية بس. ايوه لا ايوه كل شيء تركي. وهذيك اللي هناك. هنا. نفس الحلويات تبعتهم. نفس الحلويات تبعتهم. مش تبعها صح؟ بس واحد. Evet, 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 evet. जल्दी करो, जल्दी करो, एक्स्ट्रा में। وين هربانة بالأكل؟ شو طلبتي؟ روبيان، بطاطا مقلية، عصير رمان. ايس كريم ايس. هذا الصحن حيشبعك هذا؟ الصحن حيشبعك؟ شبعانة مو؟ ها؟ شبعانة. شبعانة؟ شو شبعانة؟ هذا هو بده مشيه البطاطا المسلوقة. ولا شو؟ ولا شو؟ ومن اكل بطاطا؟ ها؟ شو وضعك؟ اليوم ما في تحدي، اليوم بس اكل. مثل وحش تاكو. مازالين كندورو نتساراو في القرية. انا كليت، هو مازال كيقلب على ما ياكل. محتار شو بدي اكل. شو بدي اكل؟ شو بدنا ناكل؟ انا كليت وساليت، كليت وخلصت الحمد لله. انا شوف هنا يعني مثل شو بدنا ناكل؟ انت بغيت تاكل. انت شو بغيتي تاكل؟ شنو؟ انت اكلتي عبيتي بطني صح؟ عبيتي بطني. هذا النار شغال. وين؟ تعال نشوف تبع الهند هذول شو عم يعملوا. ناكل على المنظر هلا. خليه ياكل على خاطره. شوفوا المنظر اللي ورا، هذا شو بدك ترجع؟ شوف هذا. وينه؟ وينه؟ شوي. وينه؟ ليكي ليكي ليكي. والله يشهوا الاكل ها؟ شهوني وسط المي. منظر جميل. هالمطاعم قلب المي حاطينه. حاطين في هذا الشو القارب. كل قارب مطعم. ايه عايز يحبوني. جميل. شو أول لعبة بدنا نطلع فيها؟ ها؟ أول شو أول لعبة بدنا نطلع فيها؟ قال لي شو رأيك تطلعي لدوك اللي بيخوفوا؟ أبدا. إيه؟ والله ليه؟ ها؟ شوفوا ما أحلى هديك ها؟ لا لا لا. قال ما بدها تطلع فيها. قرب. عارف قديش دكتور بعاد؟ بالعكس والله شكلها حلوة. ليك كيف عم بتدور بالهواء. ها؟ لا لا لا. طيب بهاي ولا هذه. هاي اللي عم يطيروا فيها، شو رأيك نجربها؟ ما نجربها؟ شو طلع لك بهاي اللعبة؟ ما شوف شيء. شو طلع لك بأي لعبة؟ ها؟ أي لعبة؟ سهلة وممتعة، هذيك بتوقف لي توقف لك قلب فيها. ها؟ هذيك بتوقف. كان المفروض اصلا نجي على بكير شوي عشان نبرمها كلها، نفتلها. ولو تيجي بكير رجليك بيوجعوك بدك تمشي. كبيرة كثير. هلا وين السيارة؟ ندور على السيارة. اوف هيك زحمة السيارات، كيف نوصل ابو ظبي؟ كيف من وين اجينا نحن؟ من هون، من هون. جينا من هنا. يلا. هلا شوف. تعبت انا بصراحة.